السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا ان شاء الله بافضل حال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، وصفه لتقويه الشعر ومنع تساقط الشعر. بزاف د الناس في فصل الخريف كيتساقط ليهم الشعر ديالهم بكثره وكيعانيوا من مشكل تساقط الشعر، وايضا ما كتنوضش ليهم الخلفه بالنسبه للمناطق او للبلايص اللي تساقط ليهم فيهم الشعر ديالهم. الشعر كيبقى يخفاف، وكل مره كيتساقط ليهم الشعر ديالهم ما كيعاودش تنوض ليهم الخلفه والشعر ديالهم كيخفاف ليهم. وبزاف د البنات اولا بزاف د النساء ولا بالنسبه حتى الرجال، مع المواد الكيماويه اللي كنستعملوا للشعر ديالنا، ما بالنسبه للصالونات، بالنسبه ايضا حتى للكيراتين اللي كنديروا للشعر ديالنا، ولا بالنسبه للصبايغ كيهلكوا لنا الفروه ديال الراس ديالنا، وايضا حتى الزغبه ديال الراس، حتى الشعر ديالنا كيهلكوه لينا بواحد الطريقه ما تصوروهاش. الفيديو ديال اليوم فيه مكون عجيب، مكون مثل السحر لمنع تساقط الشعر وتقوية تقوية الشعر. كينوض لينا الخلفة وكيمنع لينا القشرة، وايضا كيمنع لينا تساقط الشعر، وايضا كيقوي لنا الشعر ديالنا ويخلي الشعر ديالنا يكون شعر صحي، يعني عندنا شعر صحي قوي ما كيطيحش لينا بسهولة. فنبدا معكم على بركه الله. كيف ما كتشوفوا المكون ديالنا اليوم اللي هو القناريه اولا الخرشوف. الخرشوف راه متواجد، الفصل ديالو هو هذا. دائما كان كيف كنقول لكم دائما، لا بالنسبه للخضر ولا بالنسبه للفواكه اللي تكون في كل فصل دائما نستافدوا منها، لانها كتعطينا الفوائد ديالها لا بالنسبه للشعر ولا بالنسبه للصحه ديالنا في الموسم ديالها. فاول حاجه غادي ناخذ هنايا تقريبا جوج ديال العراش ديال القناريه اولا الخرشوف كيف ما كتلاحظوا معايا. فبالنسبه للقناريه راه متواجده الان ويمكن لكم تشريوها، وداك الماء ديالها رائع جدا للشعر والفروه الشعر، رائع جدا. كيمنع تساقط الشعر في الحين، كيقوي لنا الشعر ديالنا وكيحيي لنا بصيلات الشعر، وايضا كينوض لنا الخلفه، يمنع ظهور القشره بتاتا. الشعر ديالك ما غاديش تبقى لك فيه القشره. كيف ما كتشوفوا هنا خديت واحد السكين وقطعتها قطع بهذا الشكل هذا. فغادي ندوز نغسلهم. من بعد ما غسلت القطع اللي عندي كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، غسلتهم مزيان. فغادي ناخذ هاد الكاسرونه هذه وغاديه نوضع فيها القطع ديال الخرشوف اللي عندي اولا القناريه اللي عندي. بالنسبه للقناريه غير عريش واحد راه كافيكم، غادي يعطيكم يطلق لكم داك الماء ديالو. الا كان عندكم غير الوراق ديال الخرشوف، غير الوراق، انا هنا ما عنديش الوراق، عندي الوراق قلال. الوراق ديالو راهم رائعين جدا لفروه الراس. خذوا غير الوراق ولا غير خذوا غير شويه من داك العرش ديالو اولا من داك الجدر ديالو، وخذوا الاوراق ديالو. الاوراق ديالو رائعه جدا جدا لفروه الراس، وحتى بالنسبه عندها فوائد عديده جدا جدا. ان شاء الله في الفيديوهات المقبله نشاركهم معكم. كيف ما كتشوفوا وضعت حتى القليل من الاوراق ديال الخرشوف اولا القناريه. داك الورق ديالو راه غير كنزاوطوه ما كناكلوه ما حتى شي حاجه. علاش لا ما تستافدوش منه وتديروه في وصفات للشعر ديالكم، لانه كيمنع تساقط الشعر كيف قلت لكم. فمن بعد ما وضعتهم في هذه الكاسرونه هذه غادي نضيف هنا عندي مكون اللي غني عن التعريف، رائع جدا لفروه الشعر عفوا، اللي هو القرنفل. عويدات ديال القرنفل كديروا واحد 3 ولا 4 العويدات ديال القرنفل، زوين بزاف بزاف للشعر، كيقوي لنا الشعر وكيمنع لينا ايضا التساقط. هنا بالنسبه لورق الغار اولا ورق الرند، المعروف بورقه سيدنا موسى، كندير واحد الوريقه هنايا لان حتى هي الفوائد ديالها لا تعد ولا تحصى، لا بالنسبه للفروه ديال الراس ولا بالنسبه للشعر. حتى بالنسبه للنساء اللي كينوض ليهم اولا الرجال اللي كينوض ليهم الحبوب في الشعر ديال في الفروه ديال الراس ديالهم عفوا، اللي كينوض ليهم الحبوب، فهاد الوصفات اللي كنشارك معكم كاملين غادي يمنعوا ظهور داك الحبوب اللي كيكون عندكم في راسكم، اللي كتبقاو تحكوا الفروه ديال الراس ديالكم. بزاف النساء كيعانيو من هذا المشكل، كيكون عندهم الحبوب في الفروه ديال الراس ديالهم.
هنا المكون اللي ضفت اللي هو السانوج او حبه البركه، الحبه السوداء، حتى هي غنيه عن التعريف وزوينه بزاف بزاف. داك الماء ديالها زوين ورائع جدا لفروه الراس. الان غادي نضيف الورد. الورد حتى هو زوين وصحي الفروه ديال الراس ديالنا. دائما الفروه ديال الراس ديالكم اعتنيوا بها لان هي كل شيء. قبل ما تعتنيوا بالشعر ديالكم وترطبوا الشعر ديالكم، اعتنيوا بالفروه ديال الراس ديالكم باش ما تضررش لكم وما يتسدوش لكم المسامات في الفروه ديال الراس ديالكم. هذه نصيحه كنعطيها لكم، يعني كل وحده ديما تهتم بالفروه ديال الراس ديالها اللي هي كل شيء. هنا عندي بذور الكتان. بالنسبه لبذور الكتان الزيت ديالها، الا عندكم الزيت ديالها فراه رائع جدا لفروه الراس. كنصحكم انكم تصايبوه تحضروه في البيت او لا انكم تشريوه، لان الزيت ديالها زوين بزاف بزاف الفروه ديال الراس، غير انها كيراتين طبيعي للشعر، كترطب الشعر، تقدروا تستعملوه حتى للشعر ديالكم كامل ككيراتين طبيعي، كترطب الشعر وكتخليش ما كتخليش الزغبه واقفه وما كتخليش الشعر يكون متقصف، فهي زوينه بزاف بزاف. فالان غادي نضيف الماء. بالنسبه للماء كتملؤوا يعني الكميه اللي بغيتو، يعني مهم تكون كميه كثيره اللي تكفاكم لواحد المده ديال 4 ايام حتى ل5 ايام باش تستعملوا هذه الوصفه. هذه الماء درت غير الماء عادي من الصنبور. غادي ندوز نوضعها فوق النار تغلى ليا تقريبا واحد المده ديال 20 دقيقه، ونقص عليها النار ونخليها تغلى على خاطرها. هكا باش كيطلق داك الخرشوف، كيطلق الفوائد ديالو. كيف قلت لكم بالنسبه للموسم ديال الخريف، هذا الموسم هذا كيكون كيتساقط لينا الشعر ديالنا بزاف. داكشي علاش خاصكم تكملوا بمكملات غذائيه دائما. لا بالنسبه للخرشوف تناولوه بكثره في هذا الموسم هذا، غادي يعطيكم فوائد وغادي يمنع لكم تساقط الشعر. وايضا حتى بالنسبه لحبوب اللقاح اللي دائما كنشاركها معكم، فهي مكمل غذائي غنيه بالفيتامينات وغنيه ايضا بالفوائد اللي غادي تنفعكم في الفروه ديال الراس ديالكم. ولا ناقصكم شي فيتامين او لا شي ماده اللي كتكون دائما هي اللي كتكون السبب في التساقط ديال الشعر ديالنا، فبالنسبه للحبوب اللقاح فهي مكمل غذائي كتكمل لك جميع الفيتامينات اللي ناقصاك في الجسم ديالك واللي كتسبب لك تساقط الشعر. الان كيف ما كتشوفوا من بعد ما جبت طفيت على النار وغلى ليا مزيان داك الماء، هنا عندي الزعتر كمرحله اخيره. كنضيف الزعتر، كتضيفوا الزعتر وكتحركوا مزيان مزيان داك الزعتر باش يهبط لكم لتحت، ما يبقاش لكم غير في الفوق ديال هذا الماء هذا كيف ما كتشوفوا. وكتحركوا مزيان مزيان محدها مازال سخونه، يعني مازال سخون عندي داك الماء. كنغطيه وكنخليه يبات ليله كامله باش داك الخرشوف يزيد يطلق ليا مزيان في داك الماء. مهما انه غلا وغليته مزيان فضروري نخليه يبات ليله كامله مع داك الزعتر حتى هو يطلق ليا مزيان مزيان في داك الماء المغلى. فداكشي علاش ما بغيتش نطبخ الزعتر، لان من كتكوني كتطبخيه كتمشي لك الفوائد ديالو. وحتى بالنسبه للبنات لهاد المكونات من تكونوا كتطبخوهم غطيوهم بطبسيل اولا بشي حاجه كتغطى يعني عندكم، غطيوهم باش الفوائد ديالهم اولا المزايا ديالهم اللي غادي ينفعونا في الفروه ديال الراس ديالنا ما تبخرش لينا مع الماء. دائما نقصوا البوطه وغطيو، نقصوا البوطه وغطيو هكا باش الفوائد ما تبخرش لكم مع الماء. فكيف قلت لكم من بعد ما كتطفيو عليها النار وكتغطيوها كتضيفوا الزعتر معلقه كبيره ديال الزعتر وكتغطيو هاد الكاسرونه هذه كتخليوها تبات ليله كامله. وجديها في الصباح وخليها تبات ليله كامله تقريبا واحد 6 ديال السوايع حتى ل 8 السوايع. من بعد كتاخدي هاد الماء وكتصفيه، كديريه في واحد البخاخ. وكتبقاي ترشي الفروه ديال الراس ديالك 3 مرات في اليوم. فبالنسبه للرائحه ما كتكونش فيه واحد الرائحه اللي قويه او لا رائحه مزعجه اللي غادي تزعجك او لا غادي تخنقك. فالرائحه ديالو يعني ماشي مجهده ولا شي حاجه، يعني ما تخافوش منها. الريحه ديال الزعتر او الريحه ديال الخرشوف راهم ما مجهدينش، تقدروا انكم ديروهم وبلا ما تدوشوا. كداوموا هاد الوصفه هذه 4 ايام وانتم كديروها الفروه ديال الراس ديالكم، وكديروا واحد الحركات دائريه مساج خفيف الفروه ديال الراس ديالكم 3 مرات في اليوم
اليوم لمدة 4 أيام. وغادي تلاحظوا في هذه المدة ديال 4 أيام غادي يتوقف لكم الشعر ديالكم عن التساقط ان شاء الله، وغادي تنوض لكم الخلفه وتحيد لكم القشره، وايضا غادي تقوي لكم الشعر ديالكم وتنوض لكم الخلفه باذن الله. هاد الوصفه هذه رائعه جدا وكتعطي نتيجه اللي زوينه بزاف. كنتمنى الكل يجربها باش ما تبقاوش تعانيوا من هذا المشكل ديال تساقط الشعر، خصوصا في فصل الخريف، لان كاع الناس كيخرف ليهم الشعر ديالهم في هذا الفصل هذا بحال النباتات اولا بحال الاشجار. كنتمنى تجربوا الوصفه ديال اليوم وتنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منها، وان شاء الله كل وحده اولا كل واحد كيعاني من هذا المشكل ديال التساقط ان شاء الله ومشكل الصلع ان شاء الله بهذه الوصفه هذه يلقى العلاج. فداوموا هاد الوصفه كيف قلت لكم 3 مرات في اليوم بدون غسل، بدون غسل، بلا ما تحتاجي انك تغسلي الشعر ديالك. 3 مرات في اليوم تقدري تستعمليها حتى لمده ديال اسبوع، تعطيك نتيجه رائعه جدا ونتيجه مبهره للشعر ديالك. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون فدتكم بهذا لا فيديو هذا. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لايك، ولا كنتوا اول مره كتشتركوا اولا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.